وانا معك انك انظلمتي، بس خلاص بدنا نصحح الظلم. مش قادر اسامح، لان انا دمرت لحياتي. انا قاعده بقالي 7 شهور في البيت، ربنا اللي عالم الواحد بياكل ازاي ويشرب ازاي. دي وانا رحت المكتب واعترفت وقلت ان انا غلطت في حقك، وقلت الترضية اللي انت عاوزاها، واديني قدام الناس كلها هبوس راسك واصالحك والمسامح كريم. المسامح كريم، كلنا بنغلط. بعرف انك مجروحة، هي عارفة انك انت مجروحة كمان، بس برضو يعني لما بانت الحقيقة خلاص. طيب اجت امام الملايين تقول لك سامحيني.